السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم دكتور محمد من قناة انيمال وورلد. ازيكم يا شباب، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وافضل حال دايما يا رب. فيديو النهارده تكملة لسلسلة فيديوهات التوب 10 اللي بدأناها في القناة، والنهارده هنتكلم عن افضل 10 سلالات كلاب رعي في العالم بالصور. في البداية كده، اعتمد البشر على الكلاب لمئات السنين في رعي وحماية الماشية والقيام بعدة ادوار اخرى بنشاط وحيوية وكفاءة عالية لا يمكن حتى البشر مضاهاتها، وخاصة السلالات المعروفة بسلالات الرعي. وسلالات كلاب الرعي بتعتمد على ذكائها العالي وحاسة الشم القوية ونشاطها المفرط، واتذكرت في كتاب The Intelligence of Dogs للباحث ستانلي كورين. طبعا في المرتبة العاشرة بيجي الكلب البلجيكي البلجيان مالينوا، في المرتبة التاسعة بيجي الكلب الفرنسي بايرينيان ماونتن دوغ أو كلب جبال الألبرز. في المرتبة الثامنة بيجي الكلب التركي أناتوليان دوغ أو الكلب الراعي الأناضولي. في المرتبة السابعة الكلب الألماني تشناوزر أو جاينت شناوزر دوغ. في المرتبة السادسة بيجي الكلب الأسترالي كيلبي أو أستراليان كيلبي دوغ. وفي المرتبة الخامسة الكلب الويلزي كورجي أو ويلش كورجي دوغ. في المرتبة الرابعة الكلب الأمريكي كاتاولا ليوبارد أو أمريكان كاتاولا ليوبارد دوغ. في المرتبة الثالثة الكلب الاسكتلندي شيتلاند أو سكوتش شيتلاند دوغ. في المرتبة الثانية الكلب الأسترالي أو الراعي الأسترالي أستراليان شيفرد دوغ. وفي المرتبة الأولى الكلب الاسكتلندي بوردر كولي سكوتش بوردر كولي دوغ. وهنا يكون انتهى فيديو النهارده. اشوفكم على خيرة الله في الفيديو اللي جاي. يلا، السلام عليكم.